السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة مع فيديو جديد عن حالة غريبة قابلتني في السيارة. أنا عندي اهتزاز ورجة في الموتور بسيطة. من اللايف داتا بنجيب حاجة اسمها الميس فاير، اللي هو فشل الإشعال في الغرفة 1 و2 و3 و4. فهنلاحظ إن كله زيرو، ومهما أدوس بنزين هلاقي زيرو، مش مفيش اي تغيير. تمام. انما في قراءة تانية برضو مسفير هلاقي فيه اختلاف. يعني ممكن هضيف دي. انا جمعت الاتنين مع بعض. احنا قلنا اول 4 مسفير كارنت سلندر 1 و2 و3 و4. القرايه التانية اسمها توتال كاونتر اوف ايميشن ريفيلينت اوف سلندر 1، وبرضو سلندر 2 و3 و4. اسمها توتال كاونتر. بص، هتبدا تعد معايا اول ما ادوس بنزين. بصوا، في سلندر 1 بتقرا معايا 2، انما في مسفير كارنت 1 مفيش. هنا بتعد معايا وبتاخد وقت وتروح ترجع لزيرو. بصراحة انا مش عارف الفرق ما بين المسفير كارنت ده على طول اللي احنا بنستخدمه، مسفير كارنت سلندر 1، وهنا توتال كاونتر اوف ايميشن ريفيليانت مسفايرنج اوف سلندر كذا. طبعا اهي رجعت للزيرو. هتبدأ برضو بعد وقت بتعد معايا تاني، يعني هي مش على طول بتدي قراية. بصوا، هبدأ ادوس بنزين اهي بتعد في سلندر 1، انما في مسفير في الكرنت رقم 1 لا، مش هلاقيها صفر. لكن هنا بص بتعد معايا، عدت معايا 3. فانا مش عارف الفرق ما بين المسفار الاولاني والمسفاير الثاني، ولكن هو في الغالب مبينة. هبدأ ابدل المبينة 1 مكان 2، واشوف الكاونتر ده يتنقل معايا لرقم 2 ولا لا. تمام. بناء عليه لو اتنقل لرقم 2 يبقى المشكلة في المبينة. تمام. ما اتنقلش زي ما هو، يبقى انا ممكن عندي البيجو، ممكن عندي مشكلة تانية في الرشاش البنزين، وهكذا. بس هو الفكرة انه مش مسفاير واضح موجود على طول زي ما احنا بنشوف. وكمان محتاج اجرب العربية في المشي. تمام. انا ماشي بالسيارة اشوف هل القراءات دي ايه التغيير عندها. بس انا مش لاقي الفرق ما بين توتال كاونتر اوف ايميشن ريفيليانت مسفايرنج اوف سلندر 1. تمام. والمسفاير اللي هو الكرنت. كمان انا عندي مسفاير تاني ولكن برضو مسجل زيرو، بس برضو مش عارف بمعنى ايه. يعني لو جبت في عندي اهو، هلغي ال4 دول اللي انا استخدمتهم توتال ريفيليانت. بص، انا احتفظت بال4 اللي فوق المسفاير اللي احنا متعودين عليه. في عندي هنا توتال كاونتر اوف كاتاليست دامجينج مسفايرنج اوف سلندر 1، وفي سلندر 2 و3 و4. هدوس كده واشوف تقرا معايا ولا حاجه. ده الريفيليانت تحت. بصوا، مش قاريه معايا حاجه خالص. لكن الريفيليانت الرقم 4 ده اللي تحت اللي هو توتال كاونتر اوف ايميشن ريفيليانت مسفايرنج اوف اول سلندر. فالريفيليانت اللي احنا موضوع الفيديو اللي احنا بنتكلم عليه، فقرا معايا 4. لكن بصوا
هنا ما قراش خالص. فمن المسفار العادي، المسفار لسه قاري زيرو، والكاونتر توتال كاونتر اوف كاتاليست دامجنج خاصة بعلبة البيئة. يعني دي قراءات في اللايف داتا مش عارف لها تفسير، لكن الريفيليانت اللي احنا اتكلمنا عليها قارية 4. تمام. فدي حبيت بس انوه ل في قرايات في اللايف داتا ممكن تفيدني، وممكن تبقى مش هي المشهورة اللي احنا معتادين عليها. اتمنى اكون افدتكم، وشكرا لكم.